السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. هذه سلسلة الجمل المتداولة في الأردية، فنأخذ بعض الجمل في هذا المقطع. آج موسم اچھا ہے. آج موسم اچھا ہے معناه الجو جمیل اليوم. رات کو بادل گرج رہے تھے. رات کو بادل گرج رہے تھے معناه كان السحاب ترعد ليلا. مجھے لگتا ہے کہ آج رات بارش ہوگی. مجھے لگتا ہے کہ آج رات بارش ہوگی. اعتقد ان المطر سينزل ليلا. اگر رات کو بارش ہو گئی تو موسم اچھا ہو جائے گا. اگر رات کو بارش ہو گئی تو موسم اچھا ہو جائے گا. ان نزل المطر ليلا فيتحسن الجو. شكرا على مشاهدة المقطع، والرجاء منكم دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والتعليق والنشر، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.